السلام عليكم. التلاميذ والتلميذات، كنتمنى أنه تكونوا على خير. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا الدرس ديالنا اللي هو لا كونسونطراسيون مولير. بالنسبة لهذا الدرس عنده تقريبا واحد شوية ديال العلاقة ما بينه وبين الدرس ديال لا مود. هادشي غنشوفوه من بعد إن شاء الله. دونك نبداو أول حاجة. شنو هي une solution؟ Donc une solution est obtenue par dissolution d'une espèce chimique dans un solvant. دونك شنو هو واحد المحلول، كيفاش كنحصلوا عليه؟ انطلاقا من ديسوليسيون يعني كنوضع شي حاجه في هاد البيشير. داكور، دين اسبيس شيميك. دونك هذاك اللي كندير في البيشير كيتسمى اسبيس شيميك، واحد النوع كيميائي. هذاك النوع الكيميائي كنديرو في واحد لو سولفون. داكور، دونك انا ملي كناخذ مثلا واحد البيشير، داكور، وكنعمر مثلا هاد البيشير مثلا كنعمرو بواحد السولفون كما كان. السولفون هو المذيب، داكور، هو المذيب. غنعمر انا هاد البيشير باش ما كان. دونك هذا اللي كاين هنا في الداخل كيتسمى سولفون. وهذاك اللي غادي نزيد من الفوق كيتسمى المذاب. دونك هذاك الجسم اللي غادي نوضع انا من الفوق كيتسمى المذاب اللي هو سوليتي. داكور، دونك ليسبيس شيميك ديسوت هي اللي وضعت في هاد البيشير سابيل سوليتي. دونك كنسميوه سوليتي. داكور، من بعد بدي كناخد البيشير وكندير فيه السولفون وكنزيد ليه السوليتي، يعني كندير فيه واحد المذيب، واحد الجسم كيذوب مثلا الماء، وكان نضيف ليه واحد السوليتي. دونك هذه كامله كتسمى اون سوليسيون. دونك هذه كتسمى سوليسيون. داكور، دونك اشنا هي السوليسيون؟ دونك سوليسيون هي، نقدر نكتبها بهذا الشكل، سوليسيون هي لو سولفون بلس لو سوليتي. وهنا حصلت على سوليسيون. دونك شنو هي سوليسيون بصفه عامه؟ هي لو سولفون المذيب زائد لو سوليتي المذاب. داكور، بالنسبه لهاد لو سولفون اللي هو المذيب كيفاش كيكون عباره على ليكيد. دونك انا ميمكنش انا بغيت ندوب شي حاجه ونديرها مثلا في واحد الصلب او لا واحد الغاز. داكور، دونك دائما هاد الجسم المذيب كيكون عباره على ليكيد. داكور، دونك لو ليكيد دون لوكيل اون ديسو اون اسبيس شيميك. دونك هو داك السائل اللي كنديرو فيه لا ديسوليسيون ديال هذيك ليسبيس شيميك. بالنسبه للسوليتي اللي هو المذاب كيكون عباره على واحد ليسبيس شيميك ديسو دون ان ليكيد. بالنسبه لهاد السوليتي يقدر يكون سواء سوليد سواء ليكيد او لا يقدر يكون غاز. دونك ماشي بحال السولفون. دونك كاين فرق بيناتهم. السولفون خاصو دائما يكون لي ليكيد. داكور، باغ اكزومبل مثلا خديت هنا الماء، مثلا خديت السولفون هو الماء، داكور، او لا هو الكول او لا شي حاجه اخرى تكون ليكيد. ولكن السوليتي كيكون عندي الاختيار، نقدر ناخذو مثلا يكون سوليد، داكور، يقدر يكون مثلا ليكيد، يقدر يكون غاز. يعني هذاك المذاب كيتنوع، يقدر يكون صلب، ندير واحد الصلب في هاد السولفون، اولا ندير واحد ليكيد في هاد السولفون، اولا ندير واحد الغاز في هاد لو سولفون. داكور، دونك هنايا كاينه واحد الملاحظه مهمه اللي هي الا جاب الله كان هذاك لو سولفون هو الماء. داكور، الا كان لو سولفون هو الماء، لا سوليسيون ايديت، هذيك المحلول كنسميه سوليسيون اكوز. داكور، كنسميه سوليسيون
اكوز الا جاب الله كان لو سولفون هذاك المذيب كان عباره على ماء. اكزامبل مثلا ناخذ واحد ليكزامبل باش تفهموا اكثر. دونك ناخذ مثلا واحد البيشير وندير فيه لو، داكوغ، وهذاك لو اللي كاين في البيشير غادي نزيد عليه لو سكر اللي هو السكر اولا السكروز، داكوغ، عنده هاد الصيغه هادي، داكوغ. دونك واش هذا سوليسيون اكوز؟ وي. علاش؟ حيتاش لو سولفون في هذه الحاله هو الماء. نمشي لهاد ليكزومبل الاخر. دونك عندي عاوتاني واحد البيشير، دونك ندير فيه لو سولفون ديالي هو الماء، ونزيد ليه لو سيل دو كويزين، دونك ملح الطعام، اللي هو NaCl كلورير دو الصوديوم. دونك واش هاد لا سوليسيون اكوز؟ وي. دونك علاش؟ حيتاش لو سولفون هنا ايلون، داكوغ، هو الماء. دونك اللي خصكم تعرفوا هو انه سوليسيون اكوز لو سولفون هو الماء، داكوغ. هنايا واحد الملاحظه مهمه بالنسبه دابا الا خديت هاد المثال هذا. دونك شنو كتلاحظ؟ كتلاحظ مثلا انا خديت واحد البيشير، واحد الكاس، ودرت فيه الماء مزيان، من بعد زدتيه لو سكر اللي هو ساكاروز، السكر. شنو غادي دير نتا ملي غادي تذوق هذاك سوليسيون؟ هذيك لا سوليسيون ملي غتذوقها غتبان لك حلوه اولا مثلا ما حلواش. نفترض مثلا ذقتيها لقيتيها ما حلواش، شنو غادي دير؟ خصك عاوتاني تزيد ساكاروز، ياك؟ لقيتيها موين مثلا، شنو خاصك دير؟ عاوتاني تزيد ساكاروز. دونك انت شنو كدير في هذه الحاله؟ انت كتحكم في لا كونسونطراسيون ديال هاد لا سوليسيون هادي، انت كتحكم في التركيز ديال هاد المحلول. يعني انت اللي كتلعب كيما بغيتي يكون حلو، يكون مسوس، يكون داكور. نفس الشيء بالنسبه لهادي. دونك حتى هادي الا دقتي مثلا هاد الماء غتلقاه مالح واحد شويه، داكور. مثلا لقيتيه ما مالح مسوس شي شويه، غادي تزيد ليه عاوتاني شويه الملحه. ما عجبكش عاوتاني غتزيد ليه باقي الملحه. دونك انت شنو كدير؟ دونك انت كتحكم فاش في التركيز ديال هاد المحلول، كتحكم في التركيز تاعو، واش بغيتي يكون مركز بزاف اولا غير شويه، داكور. دونك هذاك مركز هذيك حلو مسوس. دونك كنسميوها لا كونسونطراسيون، لانه انت كتحكم في لا كونسونطراسيون ديال لا سوليسيون. كتحكم في هذيك لا كونسونطراسيون، واش بغيتيها تكون طالعه، الا كانت طالعه يعني خصك تزيد السكر بزاف، بغيتيها تكون غير موين يعني تزيد السكر غير شي شويه. ونفس الشيء بالنسبه لهاد ليكزومبل، داكور. دونك هذه هي الفقره اللي غادي نشوفوا، اللي هي لا كونسونطراسيون مولير. دونك غادي نشوفوا دابا الفقره ديالنا اللي هي لا كونسونطراسيون مولير. دونك شنو هي لا كونسونطراسيون مولير؟ لا كونسونطراسيون مولير d'une espèce chimique en solution et la quantité de matière. دونك كما قلنا في الديبار ديال الدرس باللي انه راه هذا الدرس هذا عنده علاقه بلا كونتيتي دو ماتير. هو لا كونتيتي دو ماتير de cette espèce chimique dissous par un litre de solution. دونك شنو هي لا كونسونطراسيون مولير؟ دونك حنا غنطبقوا هادشي اللي كتبنا هنايا باش نحولوه لعباره على علاقه. دونك كونسونطراسيون مولير كنرمزوا ليها بسي. شنو كتساوي كونسونطراسيون مولير دون سبيس شيميك اون سوليسيون؟ اي هي تساوي شنو كتساوي؟ لا كونتيتي دو ماتيير. دونك شنو هي لا كونتيتي دو ماتيير؟ كنا كنرمزوا ليها بان. هي la quantité de matière de cette espèce chimique dissous par donc par un litre de solution. شنو هي litre de solution؟ 2 litres 3 litres؟ هو الحجم اللي هو le volume، داكور. دونك هذا هو التعريف ديال la concentration molaire، داكور. بالنسبه ل N V و C، دونك هادو كنسميوهم بالنسبه ل N كيتسمى لا كونتيتي دو ماتيير دو ليسبيس ديال هذاك ليسبيس اللي غادي نزيد، داكوغ. هذاك ليسبيس بحال مثلا هنايا عندي السيل، داكوغ، هذا عباره على اسبيس شيميك، داكوغ. دونك كميه الماده ديال هاد ليسبيس كونتيتي دو ماتيير، لونيتي ديالها ديجا شفناها اللي هي المول. لو فوليم دو لا سوليسيون، داكوغ، يعني الحجم ديال هذاك المذيب، داكوغ. مثلا هنايا 1 لتر مثلا ديال الماء، اولا 2 لتر، اولا نص لتر، داكوغ، الى اخره. دونك لو فوليم دو لا سوليسيون كتكون لونيتي ديالها باللتر. ومن بعد لا كونسونطراسيون
مولير. دونك كتكون بالمول باغ لتر. بالنسبة قلنا حنا سي كتساوي ان ديفيزي بار الفوليوم. دونك ان قلنا هي المول، ولو فوليوم l'unité ديالته هو اللتر. دونك لا كونسونطراسيون اوتوماتيكمون غادي تكون مول باغ لتر. داكور. بالنسبه لهاد الغولاسيون، دونك بعد الخطرات في التمرين كيعطيك كيقول لك مثلا حسب لي لا كونسونطراسيون، ولو نومبر دو مول ما تعطيهش لك. انت كتعرف بلي لو نومبر دو مول كيساوي لا ماس ديفيزي باغ لا ماس مولير. وفي التمرين اشنو كيدير ملي ما كيعطيكش لا كونتيتي دو ماتير، كيعطيك مثلا لا ماس وكيعطيك لا ماس مولير. دونك انت شنو غادي دير؟ انت كتعرف بلي ان كتساوي ام ديفيزي باغ غون تيم، دونك كتعوض سي كتساوي ان هي لا ماس سور لا ماس مولير، دونك تتهبط لتحت اللي هي لا ماس مولير فوا في. داكور. دونك هادي في الحالة إلا ما عطاكش لو نومبر دو مول. داكور. دونك ندوزو باش نفهمو بزاف هاد لا نوسيون ديالت لا كونسونطراسيون مولير. غادي ناخدو واحد اكزرسيس. قالك l'hydroxyde de sodium de formule NaOH est un composé soluble dans l'eau. هاد الهيدروكسيد اللي عنده هاد الفورمول هادي قالك est un composé soluble يعني قابل للذوبان. soluble هي قابل للذوبان في الماء. السؤال: quelle masse d'hydroxyde de sodium faut-il dissoudre dans l'eau pour obtenir la solution de concentration molaire de 2,5 fois 10 à la puissance moins 2 mol par litre et de volume 400 millilitres. Donc هذا هو السؤال. قال لك حسب لي لا ماس، عطاك لا كونسونطراسيون مولير وعطاك لو فوليوم وعطاك هنا لي ماس مولير. دونك اشنو غادي دير؟ دونك غادي تحبس هاد الفيديو وغادي تجاوب على التمرين ونرجعوا باش نصحوا ليكزيرسيس. دونك ندوزو دابا للتصحيح. كنتمنى انه كلشي جاوب. دونك نبداو. اول حاجه طلب مني هو لا ماس. دونك قال لي حسب لا ماس. دونك كيفاش غندير انت نحسب لا ماس؟ واصلا انا كنعرف باللي سي هي لو نومبر دو مول ديفيزي بار لو فوليوم. دونك بحال شفنا باللي لو نومبر دو مول هو لا ماس ديفيزي بار لا ماس مولير. داكوغ. دونك لو نومبر دو مول انا ما عندي ما ندير به لانه ما كاينش في ليكزيرسيس. هو طلب مني لا ماس، انا كنعرف بلي لو نومبر دو مول هو لا ماس ديفيزي باغ لا ماس مولير. دونك نجيو نعوضها هنايا. دونك سي هي لا ماس ديفيزي باغ لا ماس مولير فوا لو فوليوم. دونك اشنو طلب مني؟ هو طلب ليا لا ماس. دونك نخرج لا ماس من هنا. دونك لا ماس هي la concentration fois le volume fois la masse molaire. Donc ندير هنا l'application ديالي l'application numérique التطبيق عددي. la masse égale عندي la concentration هي 2.5 fois 10 à la puissance moins 2 mol par litre fois le volume عطاو ليا هو 400 مليلتر، ولكن بالمليلتر وهذا عندي باللتر. دونك غادي نحول اللتر. دونك غادي نضرب فوا 10 على بيسونس موان 3 باش نحول اللتر فوا لا ماس مولير. الا حسبتو لا ماس مولير غادي تلقاوها ديالت ان ا او اش هي 40 غرام
مول موان 1. داكوغ. دونك فينالمون غتلقاو بلي لا ماس كتساوي 0.4 غرام. داكوغ. دونك كنتمنى انه هاد ليكزيرسيس هذا تكونوا فهمتوه، لانه اكزيرسيس ساهل. علاش درنا بحال هاد لو تيب؟ درناه باش الا جاب الله مثلا في ليكزيرسيس ما عطاكش لو نومبر دو مول، داكوغ، وقال لك حسب ليا مثلا لا كونسونطراسيون، او قال لك حسب ليا لا ماس الى اخره. داكوغ. نمشيو دابا لاخر فقره في هذا الدرس، اللي هي لا ديليسيون، كتعني التخفيف. داكوغ. دونك la dilution d'une solution de concentration si initiale. داكوغ. ملي غادي ناخذ واحد لا سوليسيون كتكون عندها واحد لا كونسونطراسيون، بطبيعه الحال ملي كناخذ واحد المحلول كيكون عنده تركيز بدئي، محلول كما كان كيكون عنده واحد التركيز بدئي. هذاك لا سوليسيون كتكون عنده كونسونطراسيون انيسيال وكيكون عنده فوليوم انيسيال. شنو هي لا ديليسيون؟ دو اجوتي du solvant pour préparer. دونك خصني نزيد هذاك المذاب، نبقى نزيد فيه، هو راه اصلا كاين في البيشير، خصني نبقى نزيد باش pour préparer او لا اوبتوني بحال باش نحصل على اون نوفيل سوليسيون، باش نحصل على محلول جديد. هذاك المحلول الجديد غتكون عنده واحد لا كونسونطراسيون فينال. داكوغ. وبطبيعه الحال هنا واحد الملاحظه مهمه، لا كونسونطراسيون فينال ديال هذاك لا سوليسيون اللي غنحصل عليه لي بريباريتو، داكوغ، راه لا كونسونطراسيون ديالته كتكون صغر من لا كونسونطراسيون انيسيال. حنا غنشوفوا علاش. ولو فوليوم ديالو كيكون فوليوم فينال، كيتبدل الفوليوم، حيتاش ملي غنزيد ملي غنزيد السولفون ملي غنزيد لو سولفون، هذاك الفوليوم البدئي ما غيبقاش هو غيتبدل، حيتاش كنزيد دونك الحجم كيكبر. حتى هو بطبيعه الحال حتى هو الفوليوم فينال غيكون كبر من الفوليوم انيسيال، ولكن اللي كيهمني بزاف انا هو هاد لا كونسونطراسيون. غناخذ واحد اكزومبل، مثلا غناخذ واحد البيشير وغندير فيه واحد سولفون، واحد المذيب، شكون هو هاد السولفون؟ هو لو، وغادي ندير فيه لو سيل، ندير فيه الملحه. داكوغ. هادو هما لي بوين ديال، داكوغ، انا رسمتهم لي بوين باش يبانوا لكم. داكوغ. هادو هما الملحه، دوك الحبيبات تاع الملح. هاد لا سوليسيون كتسمى سوليسيون انيسيال، هذا هو المحلول البدئي، يعني مازال ما درت ليه لا تخفيف لا والو، مازال ما زدت ليه حتى حاجه. داكوغ. هذا هو السوليسيون ديالتي. داكوغ. شنو غادي ندير؟ غادي نزيد ليه دابا الماء. اشنو قلنا؟ ملي كنزيد واحد لو سولفون، الماء راه عباره على سولفون، ملي غنزيدو هو اصلا فيه لو سولفون وغنزيد عليه عاوتاني السولفون، دونك شنو غيوقع؟ قلنا لا كونسونطراسيون ما تبقاش هي التركيز غيتبدل، حيتاش مثلا هذا كان مالح، نفترض هذا كان مالح بزاف، ملي غتزيد ليه الماء واش غيولي؟ واش يبقى مالح بزاف؟ لا، اش يوقع ليه؟ غيولي مسوس واحد شويه، دونك لا كونسونطراسيون اش وقع ليها؟ تبدلات، التركيز تبدل. ملي غنزيد انا الماء غادي نحصل على واحد سوليسيون فينال. داكوغ. دونك هاد لا سوليسيون فينال اشنو قلنا حنا؟ لا كونسونطراسيون ديالتها كتكون صغر من لا كونسونطراسيون انيسيال. مثلا قلنا هذا كيكون مالح بزاف، التركيز ديالو مالح بزاف، هذا التركيز تاعو كيكون مسوس واحد شويه. داكوغ. دونك هنا التركيز تبدل، ولو فوليوم حتى هو تبدل. الا لاحظتوا بلي الفوليوم في الاول كان في هاد لو نيفو ومن بعد تبدل. داكوغ. لانه زدت الماء. ولكن واحد الحاجه هنا اللي ما كتبدلش خصكم تعرفوها، اللي هي لا كونتيتي دو ماتيير. دونك الملحه مثلا زدت 2 غرام، راه واخا نزيد ما عرفت شحال ديال الماء، ملي غنجي هنايا وندير لا سانتيز ديالي، داكوغ، غادي نلقى نفس الحاجه، غادي نلقى 2 غرام ديال الملح هنا. دونك لا كونتيتي دو ماتيير ما تتبدلش، اللي كيتبدل هو لا كونسونطراسيون و لو فوليوم. داكوغ. دونك هذه هي لا ديليسيون، كتسمى التخفيف. داكوغ. كتسمى التخفيف. دونك غادي ندوزو دابا الفاكتور دو ديليسيون او لا فاكتور او لا كويفيسيون دو ديليسيون. دونك بحال سواء كنقولو فاكتور او لا كويفيسيون اللي هو معامل التخفيف. داكوغ. معامل التخفيف. دونك هاد المعامل تاع التخفيف كيفاش غنلقاه؟
دونك اول حاجه شنو قلنا باللي شكون اللي كيتبدل هنايا؟ كيتبدل لا كونسونطراسيون والفوليوم، ولو نومبر دو مول كيبقى هو. دونك لا كونسونطراسيون في الاول هنا مثلا التركيز هنا كان مثلا هاد السوليسيون كان مثلا الملح، ملي غنزيد ليه الماء التركيز تاعو غيتبدل، غيولي حلو شويه، داكوغ، غيولي مسوس، داكوغ. لو فوليم مثلا هنا كان عندي 25 مليلتر، ملي غادي نزيد ليه الماء غيتبدل، ما يبقاش مثلا 25، يولي مثلا 30، داكوغ. ولكن لا كونتيتي دو ماتيير واش غتبدل؟ الكميه تاع الملح، مثلا درت هنا 2 غرام تاع الملح، في نظرك واش غنجي هنا ونلقى 3 غرام ولا 4 غرام، ولا غنلقى مثلا نقصات؟ دونك ما يمكنش. دونك لا كونتيتي دو ماتيير كتبقى هي. شنو كتعني؟ كتعني انه ان انيسيال، لا كونتيتي دو ماتيير انيسيال اللي كانت هنا هي نفسها لا كونتيتي دو ماتيير فينال. دونك انا كنعرف باللي لا كونسونطراسيون هي لو نومبر دو مول سور في، اذا لا كونتيتي دو ماتيير هي سي فوا في، داكوغ. دونك اشنو عندي انا هنا؟ عندي ان اي، اذا هذه غنعوضها، الا درت هنا اي غندير هنا اي وهنا اي، دونك غادي نحصل شنو هي ان اي دروك هنايا في هذه الحاله. دونك ان اي هي سي اي فوا في اي، داكوغ. و ان فينال هي سي فينال فوا في فينال، داكوغ. دونك لو فاكتور دو ديليوسيون كنكتبوه على هاد الشكل، كنكتبو اف كتساوي سي initial divisé par سي فينال، واللي كتساوي ايضا، دونك هنايا غادي تجبدها غير من هنا، داكوغ. دونك غادي تساوي هنا في فينال ديفيزي بار في انيسيال، داكوغ. دونك هذا هو لو فاكتور دو ديليسيون. دونك كاين اللي كيكتب سي اي في اي، كاين اللي كيكتب ايضا سي زيرو في زيرو كتساوي سي فوا في. سي زيرو في زيرو هي سي انيسيال في انيسيال، يعني زيرو من ليطا زيرو، مازال ما زدت حتى شي حاجه، داكوغ. سي في هي سي فينال فوا في فينال، بحال. ولكن انا من الاحسن غنبقاو نكتبوها بسي زيرو في زيرو. علاش؟ حيتاش هنا الا لاحظتي كتبت واحد الحاجه سوليسيون انيسيال اولا كتسمى سوليسيون مير، وهذه سوليسيون فينال اولا كتسمى سوليسيون في. شنو كتعني في؟ يعني البنت ملي كتجي من الام، داكوغ. دونك هذه هي المحلول الام، وهذا المحلول البنت، يعني اللي حصلت عليه انطلاقا من المحلول الام، داكوغ. دونك هذا هو الفاكتور دو ديليسيون. كما قلنا باللي لا كونتيتي دو ماتير ما كتبدلش، نفس لا كونتيتي انيسيال هي نفسها لا كونتيتي فينال، داكوغ. دونك بالنسبه لهاد الفاكتور دو ديليسيون، بعض الخطرات مثلا كيقول لك عندي واحد المحلول ديلي مثلا دو فوا، درت ليه التخفيف جوج المرات. اشنو كتعني درت ليه التخفيف جوج المرات؟ كتعني انه لو فاكتور دو ديليسيون كيساوي جوج، داكوغ. مثلا قال لك هاد لا سوليسيون ديليي 3 فوا، كتعني انه اف كتساوي 3، داكوغ. وانت كتعرف ايضا باللي اف شنو كتساوي؟ هي سي انيسيال على في فينال، او لا نقدروا نكتبوها على هذا الشكل هذا. من هنايا غادي نلقى اف كتساوي سي زيرو سور سي، دونك كتساوي، دونك هي في divisé par في زيرو، دونك في فينال سور في زيرو، داكوغ. دونك بحال هادي ولكن انا من الاحسن غنبقى نستعمل سي زيرو في زيرو سي في. علاش؟ باش ما تخلطش لينا هاد اف، داكوغ، مع هاد سوليسيون في، صافي. باش مرة ما نبقاش تخلط لينا مع هاد اف، من الاحسن حنا نسميوها سي زيرو ونسميوها في زيرو، داكوغ. Donc, deux œufs d'abat, واحد l'exercice d'application. Donc, on prélève
un volume V0. Donc, كنهزو واحد الفوليوم V0 d'une solution de sulfate de cuivre 2 de concentration C0, 0,005 mol par litre. Ce volume est introduit dans une fiole jaugée. Donc, fiole jaugée, هي هذه. D'accord. هذيك الفيول jaugée de 500 millilitres. Donc, الحجم ديالها كما شفتوا هو 500 millilitres. On complète avec l'eau distillée. علاش هنا نكمل بلو ديستيلي؟ حيتاش الفوليم اللي هزيت انا شحال هو 20، والفيول جوجي شحال كتهز 500 مليلتر. داكوغ. دونك 20 باش نوصل ل 500 مليلتر غادي نكمل باش بلو ديستيلي. لو ديستيلي هو الماء المقطر، وكنهزوه بهاد الغيسيبيون اللي كتشوفوا دابا كيتسمى بيسيت. دونك لا كيسيون الاولى قال لك كالكولي لا كونسونطراسيون دو لا سوليسيون اوبتوني. داكوغ. يعني هذاك المحلول اللي غادي نلقى خاصني نحسب لا كونسونطراسيون ديالته. اش من المحلول؟ داك المحلول اللي زدت ليه لو ديستيلي. داكوغ. دونك لو كانت عندي واحد السوليسيون هادي وعندها هاد لا كونسونطراسيون، من بعد ملي غنزيد ليها الماء غيتبدل ليها لا كونسونطراسيون، غيتبدل ليها حتى الفوليوم. داكوغ. من بعد قال لك كالكولي لو فاكتور دو ديلوسيون. دونك كيف العاده دونك غادي تحبسوا لا فيديو، غتجاوبوا على ليكزيرسيس ونرجعوا باش نصحوا. دونك كنتمنى انه جاوبتوا. نبداو اول حاجه بلا كيستيون الاولى. دونك في لا كيستيون الاولى قال لك كالكولي لا كونسونطراسيون دو لا سوليسيون اوبتوني. كيفاش غنحصل عليها؟ دونك انا كنعرف باللي لا كونسونطراسيون اشنو كتساوي. راه لا كونسونطراسيون كتساوي ان سي كتساوي باردون ان سور في. وايضا لا كونسونطراسيون قلنا كتساوي لا ماس سور لا ماس مولير فوا لو فوليوم. ولكن ما عنديش لو نومبر دو مول، وهنايا ما عنديش لا ماس، وهنا ما عنديش لا ماس مولير. دونك هادو ما يمكنش نحتاجهم. دونك غادي نحتاجو لا غولاسيون اللي يلاه لقيناها اللي هي C0 فوا V0 est égal C فوا V. انا شنو بغيت؟ لا كونسونطراسيون اوبتوني، يعني لا كونسونطراسيون فينال، يعني هي هادي C égal C0 fois V0 divisé par V. وندير l'application ديالي. دونك غادي نحصل على C كتساوي C0 هي 0,05 مول par litre، وعندي V0 عطاوها لي هي 20 مليلتر. ما غنحولهاش. علاش؟ حيتاش ملي غنجي نقسم على لو فوليوم اللي غنحصل عليه انا شحال هو 500، اذا 20، وغنبقى نزيد ليها حتى نكمل، حيتاش قال لك اون كومبليت غنبقى نكمل بالماء المقطر حتى نوصل ل 500، وعندي انا 500 مليلتر. دونك هنا ما كاينلاش نحول هذه اللتر، وهذه حتى هي ما كاينلاش نحولها اللتر لانه غادي تختزلوا ليا. داكور. دونك هذا يمشي مع هذا. دونك غتبقى ليا لا كونسونطراسيون مولير هي 2 fois 10 à la puissance moins 3 mol par litre. D'accord. Donc هذه هي la concentration molaire. نمشيو دابا لا كيستيون الاخيره. قال لك كالكولي لو فاكتور دو ديليسيون. كنعرف انا باللي فاكتور دو ديليسيون اف كيساوي لا كونسونطراسيون انيسيال على لا كونسونطراسيون فينال، سواء كنديرو سي انيسيال داكور اولا كنديرو سي زيرو. داكور. دونك كتساوي، دونك سي زيرو عطاوها ليا هي 0.05
0.5 مول باغ لتر، و سي عطاوها ليا حتى هي اولا لقيتها اصلا هي جوج فوا 10 على بويسونس موان 3 مول باغ لتر. داكور. دونك الى حسبتي غتلقى بلي الفاكتور دو ديليسيون كيساوي 25. دونك راه سون زونيتي. داكور، راه ما عندوش وحده. دونك كنتمنى انه تكونوا فهمتوا هذا الدرس. الدرس هو بسيط. داكور، ونتلاقاو ان شاء الله في الدروس الجايه. الله يعاونكم.